شيرات. شوفوا ال classeur اللي راه عندي، غادي نقية. داير كمية كبيرة تاع ال glaçons. قالوا كاينه واحد الطريقه، غادي هاد المرة نجربها ونشوفوا، تاع تمسحي بالزيت ما يديرلكش كامل هاد الكمية تاع ال glaçons. شوفوا واش يدير لي. ايا نقي الفريجيدان، خاطر راح يصرف لي. راني قلعت، عندي مصروف بصح راني قلعت. نقي الفريجيدان كامل، نخويه، نمسحه، نوخره من طريقي ونقلع هاد ال glaçons. انا عمي تعبني، ومع انا ما عنديش ال congélateur، عندي غير هذا صغير لداخل، وزاد متعبني بالاخر. شوفوا ديك تاع كي ندير القزبر وندير، لازمني نقية، même نعطيه تنظيفه ونمسحه بالخل هيا، ومع زاد راح يصرف لي ونزيد المصروف. وراني شريت منظمات تاني، ننظموا مع بعضياتنا، وراكم معايا خياتي ومرحبا بكم. هنا شوفوا بعد ما داب، شوفوا مازال باقي لي هنا. بسم الله، طيح لي البسينه تاع الماء. شوف البسينه تاع الماء راهي تشرشر. ها عاونتها بشوية تاع ماء. شوفوا هنايا بقات لي هذا تحت لازمه يتنح، وبقات لي هذا، بقى لي هذا خليته في خاطر ما بغاش نفورسي عليه. bien sûr هذه راني درت لها sachet باش ما يوصلهاش الماء. وهنا نكمل نغسل هاد الماعن. تشوفوا هادو الماعن تاع الحشا، ها مالا شوفوا مش الحشا، درت غير البيتزا صافي. عندي غير هادو زوج كسارن وعندي المواعين تاع القهوة. هذه هي، نغسلهم ونستف هادو المواعينات وراكم معايا. دوك ندير الفطور. واش غادي ندير الشيرات؟ راهي تبان لي ندير الطعام غير بالخضره اللي راهي عندي في الفريجيدان باش نتخلص منها. صاي وراكم معايا. قولي نغسل هادو شريتهم دوك تاني نشاركهم معاكم. فريجيدان ها ولا نقيته. شوفوا شو باقي لي لاصق لي هنا شوية، خليته يطير. هذا هو لا طار صاي، هذيك بقات لاصقت لي غير شوية. هنا كما كتشوفوا صاي نقيته، نقيت هذا هكا باش ما نضيعش معكم الوقت ونطول عليكم، باش نشارك معكم كاش وصفه في الروتين هذا. والله ما على بالي واش نشارك معكم وراكم معايا. شريت هادو المنظمات بغيت ندير فيهم الخضرة، شريتهم حتى نشارك معكم في الفيديو اللي تاع المشتريات ان شاء الله. هنايا جاب لي الخضرة كما كتشوفوا، جاب لي البطاطا، جاب لي اللفت، جاب لي البسباس، الحمد لله على خير ربي، الجلبان، البصله، الزروديه، كل خير الحمد لله. هنا ستفتهم، واللي كانوا عندي تاني ست البطاطا هنا كما شفتوا والبصله، وجاب لي هذه الكمية تاع الدجاج، دجاجه، وجاب لي كيقول له اللحم تاع البقري. هذه هي خياتي. دوك نقطع هذه الدجاجة ونغسلها، نفرك لها جدها مليح وراكم معايا خياتي. نعاود نفكركم لا مازال ما اشتركتيش وفعلتي الجرس، واش راكي تقاري حبيبتي؟ بغيت نعرف. وداك ال like ما تبخلينيش به، غير يطلع الفيديو هذا مكان. هذه هي حبيبتي وخيتي، اقعدي معايا، ربي يحفظك وينصرك ان شاء الله. حطيني هنايا قدامك فوق ال potager ونوضي تاني نتيا تحفزي ونوضي نقي صوالحك. وهذا هو حبيباتي. جبت معكم ال ravitaillement اللي جابوها لي باش نبداو. بسم الله. هكا وهنايا حبست له ال obus تاع برا، هذاك obus chocolat هذاك حبسته له من وقت اللي كيما نقولوا داروا، لا مانيش عارفه، كانوا مقرفين عليه، ومن بعد كي نعاودو كي ما كنتش نلقى له وليت ندير له هذه دائما الحليب. هكا جبت تاع البيض تشوف فيها الملح اللي راه عندنا مشكلة فيه، ما عرفناش المشكلة اللي راهي فيه. هاد المرة نجرب هذا، راني كل مرة نجرب واحد ونلقى فيه مشكل. قال لك ملح طبيعي. شوفوا رانا نلقوا فيه نقوه احمر، وكي نطيب به الكسرة ولا تقعد تغزغز. نجرب هذا ونشوف. القهوة راه عندي كمية، صافي زدت غير واحدة، كان خاصني حبيله carré، حبيله carré كانوا خاصيني. بسم الله. الطون تاع الزيت، وحده تاع سباغيتي، الهريسه اللي ولينا ما نستغنوش عليها، صح. هذا تاع فرماج تاع البيتزا. تاع sachet وصاي باش كيلو تاع سكر البنات. ثاني هذه شخشوخه الفور ثاني مليحة بزاف. الروز ثاني ها هو جاب لي وحده كبيرة. يا ربي الحمص، الطعام، الطعام جاب لي زوج كويس. تليتلي ثاني نخدم بها بزاف. البطاطا تاع طوماطيس تاع القوطي، الماء زهر والخل، سكر glacé، جوز الهند. شحال نبغي ريحة جوز الهند الشيرات. ايوا دايرة محلولة ولا شنو؟ مايزينا، خميره تاع الكاطو، 2 3 4 5 6، والخميره تاع ال gâteau bien sûr. الزبدة، الزيت راه عندي، جاب ربي راه عندي وما لقاش ولدي déjà راح حل الكاطو. voilà جاب لي هادو les كيسات، قلت له les كيسات صغار، جاب لي هادو، يا قلت معليش هادو ملاح لل madeleine، ملاح ثاني الحاجة المعسلات كبيرة. هنايا واحدة بينغو كبيرة. وهاد المرة جاب لي هادي، جاب لي هذا البينغو تاع الماشينه. انا ما نشريش ون garantir لكم بلي لقاه غالية. هادي حنبوك شحال فيها. نجربه الا جاني غاية نغسل به نرقل عليه البقع كما ما يقولوا. هاد ما قالها لحد. انا نشري تاع الشكاره، نشري بالكيلو. هاد المرة جابه لي الغسل تاع اليدين. شنو ريحته؟ ريحتها شابه بالياسمين والخوخ. هذه هي. هكا حبه تاع الصابون تاع الحجرة. هذاك سيدو كاع ما يجيبهاش بسلامتكم. هذا هو مصروفي تاع اليوم. ايه عندي ثاني وحده سفينة، جاب لي وحده سفينة. اللحظة اللي ضرورية ولازمه عندي في الدار ما تخطينيش. دير الشيء دركا هذا ال ravitaillement كامل الخير اللي عطاه لي سيدي ربي الحمد لله، وخيركم في داركم، وربي يرزق كل محروم وما تقنطوش من رحمه ربي. هذا ربي سبحانه كل واحد وعلى حساب جيبه، صدقوني كل واحد وعلى حساب جيبه واش عطاه سيدي ربي. من هادو انا دوك نروح نشوف، déjà راه عندي ال ravitaillement، دوك نشوف كاش ما نقلع باش نزيد ندير في الكرتونه تاع شهر رمضان. كيما عودتكم قلت لكم انا ما نروحش نشري قال هذه نيشان تاع الكرتونه تاع شهر رمضان، بالعكس انا من كل شهر ولا من كل 15 يوم كي يصرف لي هذيك الزايد اللي يبقى نروح انايا نديرها في الكرتونه تاع شهر رمضان. فهمتوني؟ هذه هي طريقتي وكل واحد وطريقته. هيا قعدوا معايا حتى الاخير. نشوف كيما هاد المرة ما عندي ما غادي ندي هذا بالكوكس، ما غاديش نديرها لشهر رمضان. هذه صحة قهوه، الملح، الروز، ندي غير هذه البطاطا تاع الروز نديرها في الكرتونه، هو الطوماطيس تاع القوطي déjà راه شاري لي. فهمتوا؟ هذه نخليها القهوة ما نقدرش نديرها الا تاي، نخليه الخميره تاع الكاطو نخليها. هذه لحظة كما كتشوفوا كيقول له كارنتيكا. صافي ما عندي ما نقدر ندي، ديت غير هادو زوج. درنا في هاد الكرتونه تاع هاد تاع اليوم درنا الروز ودرنا الطماطم، على خاطر شاري لي الطماطم وحده راهي محلولة، وهذا الروز راه شاري لي تاع الكيلو في نفس الوقت. دوك نحل لكم شيرات، قلت لكم الروز راه عندي صافي، راكم تشوفوا الطعام راه عندي صافي، نقلع قابسه نخبيها. التليتلي ما نخبيش malgré راني حله وحده ما نزيدش نخبيه. هنا واش غادي نخبي؟ دوك نقول لكم واش غادي نخبي. شيرات هذا اللي غادي نخبي، عندي الروز، طماطم، وعندي الطعام، وعندي هذه مبلعه. مبلعه علاش؟ دوك نوريكم. déjà عندي زوج محلولين، عندي واحدة محلولة هنا، هذيك رحت عند زوجتي شريتها جبتها له، نسيت لها المرة اللي فاتت. بس عندي هذه محلولة وعندي واحدة اخرى ثاني نوريها لكم محلولة. وعندي ثاني هذه محلولة صافي. هذه غادي ندسها، غادي نخبيها، ممكن نديرو بها تحليات ان شاء الله شهر رمضان ربي يدخل علينا بالصحة والهنا يا ربي. هذه هي حباباتي وراكم معايا. هذه هي الماء لازم تخبي، لازمك ديري زمان عقوبه كي قالت لك وحده. واش كنا مداسين؟ ها هما لا تشوفوا مداس الخير والخمير، الحمد لله يا ربي على الرزق تاعك. نزيدو نحطو هذا هنا. عندي قهوة عمالة ثلاثة، عندي هنايا الطماطم زوج، نزيد وحدة ثالثة. عندي روز صغيرة، عندي انشا، فهمتوني. نزيد الروز هادي، نزيدو هادي تاني نخبيهم. هذا هو الخير اللي خبيناه الحمد لله يا ربي. معليش راكي تدسي لدارك وراكي ديري زمان عقوبتك، ما على بالناش الدنيا واش فيها البنات حياتي. وهذه هي كرتونة رمضان، ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة والهنا. الزيت تعقلوا نهار اللي قلت لكم بقى لي يوطرو شحال اللي فات هنايا، ها ولا مازال ثاني بقى لي. اش غادي ندير؟ غادي نزيدها عليه. ها قلت لكم ها هي هذه تتخبى البنات، وهذه نتاع الشهر هذا ان شاء الله تكمل لي. même راني ندير في وسط كره قدني كتر، درت نص كيما هكا هنايا، درتها قولوا لي فكروني البنات، درتها في القصعه اللي شريتها تاع اللوح، خليتها تشرب. بقالي ما بقالي نقول لكم الفيديو هنا يحبس البنات باش ما يجيكمش طويل اكثر من اللازم. تبقاو على خير، نتلاقاو في ساعة زينة فيديوهات واحد اخرين. ما تبخلوناش بلايكاتكم، لو كنتو جداد اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. مع السلامة خياتي.